السلام عليكم اصدقائي، واهلا وسهلا بكم بهذا المقطع. طبعا اجواء عيد الاضحى المبارك، كل عام وانتم بخير. طبعا اجواء عيد الاضحى المبارك في شارع الرويعي. طبعا ما نقدر نصور باي مكان لان اكثر الاماكن هي للعوائل فقط، فراح نصور الاماكن العامة. واليوم راح اصور لكم شارع الربيعي واجواء شارع الربيعي في ايام عيد الاضحى المبارك. وكل عام وانتم بخير، وخلوكم بهذا المقطع. اتمنى منكم يا اصدقائي تشاهدون المقطع للنهاية وتخلون لايك للمقطع. مشاهدة ممتعة. حبيبي على راسي. ايامكم سعيدة، كل عام وانتم بخير. حبيبي على راسي. مقضون العيد بالربيعي. هاي جديدة على العيد مسويها. والله شبيك ما شفتها. محلات الموبايلات تشترون كارتات تحويل؟ تشترون رصيد تحويل؟ ابيع. متابعين تشترون رصيد تحويل؟ ابيع. يعني يشيطك مثلا مو فاهم. مصرف اشور بعد جد مصرف اشور. المشكلة انه الدنيا حارة. طبعا هاي شو اسمه؟ خطار. خطار جاني يا هلا بجيته. هذه بيع اثاث، ادوات مطبخ. بعد شو شوف احمد؟ مجوهرات. مجوهر يا مجوهرات هاي مال شو اسمه؟ مازينة. مازينة عاشي. مجوهرات سويتين. عندهم توصيل. خطار. زيونة شارع فلسطين المنصور، تقاطع شارع الأردن. عندهم توصيل، اللي يريد توصيل يخابرهم. كتبه خطار. خطار سوينا لك إعلان. ماي فون. علي غازي. علي غازي المفروض يبيع مشروبات غازي. هذا الطفل يبكي، اكيد قال لهم ودوني مدينة العاب وما قبلوا. قال له تعال روح البيت عمو عايدهم. احس الفيديو معاد كشبش. احنا صورنا فيديو بشارع الربيعي ايام رمضان صح؟ رمضان كان؟ شلون فارغ ما حد بيه. هسه اليوم عيد ونشوف الاجواء شلون تكون. هذا مول لو محلات تسوق. هذا مول. قطع ذرة، تحب الذرة؟ محار تشتري؟ تاكل محار؟ إذا تاكل محار هسه ما أدري المحار. ليش ايش بيه يا معود؟ هو محار عادي. طعمه مثل الدجاج. شنو؟ شكله مو حلو. شو عليك انت بشكله؟ شكله مو حلو. شكله مو حلو. شنو يعني شكله مو حلو؟ خطار. فايبز شنو هذا؟ فايبز؟ يا عادي كلها تفتح. علي براند. شلونك علاوي؟ علي براند يبيع جنط وأحذية. بس مبينة الجنط حلوة. والسعر هم حلو. ايش مدريك؟ شو تقولون السعر هم حلو ولا لا؟ اكره المكان اللي بيه اغاني. مو لان عداني ما احب الاغاني وكابه، لا اخوان الاغاني يصير عليها copyright، فالمقطع يروح نصه، يطلع المقطع بدون صوت. مو يصير المقطع بدون صوت ما حد يشوفه، ومن ما حد يشوفه يروح التعب هباء منثورا. متجر كوين، كوين ستور، بس هنا كاتبين كوين سنتر، ماكو هيك يعني. هذا مال تجميل، تريد هذا التجميل؟ جمل كل شيء فوق. هذا مال شنو؟ عمليات يعني. وهذا التجميل شنو هم عمليات؟ بيك والله عمليات تجميل عادية يعني. تخاف تريد تسوي خشمك. ما في ما بيشكي. ليش؟ صغرة خشمك كبير. عود شوفوني. حصلت يعني. عود شوف حصل مسبة. حصل مسبة. شوف سمعني، انا قلت مسبة، انا هي سبته. لوفين، اخ لوفين ملابس، بس والله شكل الملابس حلوة. بالقماش، القماش فد شي. زوزو هم جنط واحذية، هواي هنا يبيعون جنط واحذية. شنو القضية؟ احنا اليوم شنو؟ اللي قدامنا ازواء. احنا اليوم اكلها تكات كات كلها. اصلا هالمنطقة مو حلوة. هذا الولد عنده فلوس هواي، طلع فلوسه اللي ورا، شوفوهن. الله يزيدك. ساندرا شي يبيع؟ يبيع مرطبات. شنو مرطبات؟ هذا حلو. تتذكر هذول اللي ورانا، البنية اللي لاقتنا هناك برمضان، هي هاي نفسها سورية. بس مو نفسه. نفسها والله. لا تخليني ارجع عليها. لا. وانا ما صورته، كان من اجت سي نفسها. بوب ستور توربان للحجابات، هذا يبيع بس حجابات. كان اكو محلات هنا، واحد بالتعليقات سالني قال لي قد الايجار؟ قلت له ما ادري. غالي. احمد يقول غاليه. عالم القلعه، مركز صيانه معتمد. حازم مطعم وكافيه اهواك اهواك واتمنى اعيش وياك. ترى احمد يعطيهم عيديه. احمد عنده بس 10. بيوتي لاند، ها. سويت لبسه مو مال جديد. هن هيك شبيك لعد ذيك اللي جتك شلون لابسه؟ اريد اشوف.